ويا سلام يا سلام، الريال تلاقى بهاد العام، ويا سلام يا سلام. اضحك والله لا اضحك يا اخوان. وردة اعتذار من اخواننا المدريديين، شوية ديال الطالعه وكذا. السلام عليكم الاخوان. واش درنا الضحكه؟ دوزو داك l'intro، دوزو دوزو دوزو. اذا الاخوان رسميا تحددوا الفرق الاربعة اللي دازوا نصف النهائي، اللي كمان متوقع ماشي منهم حنايا، لا حنا لا الريال مدريد. تقصينا بجنوب بازمه الطرق الممكنة. فاليوم ان شاء الله غنهضروا شوية على الماتش ديال البارسا والاتليتيكو. اليوم غنبدا غنهضر ان شاء الله ونخرجوا داكشي اللي عندنا. ف let's go الاخوان نبداو. بدا شنو قبل شيء، شابو الدراري اليامال، صراحة اللاعب برهن بلي انه واحد اللاعب اللي جاي باش يحكمها في ال génération ديالو. غرا بزاف د اللعابه من ال génération ديالو مازال ما بانو، ولكن هو بداك السن الصغير بان وباغي يعطي شنو عنده هاد الدراري. فكل الدعم ليه صراحة، وكنشوف انه خاص يتبنى عليه المشروع، نجيبو مع لعاب اللي غزلان باش الفرقة تكون واقفة. حيت الاخوان حرفيا كنتفرج في باري ليفربول، باري اللهم بارك، جوده لعب في كل poste اصاحبي، الاظهرة ديالهم اللهم بارك. اشرف حكيمي اكثر ظاهر وقيلا مساهمة في الشامبيونز ليغ، حدا نونو مينديش. القلوب الدفاع واخا هاد العام ناقصين عندهم باتشو ماركينيوس ماشي بحال داك العام، ولكن كيديروا اللي عليهم. ميليو، فيتينيا، نيفيس، داك نوانيزي، لا نوانيزي ديال ارسنال عاوتاني، المهم ما كاينش بالو، زاي امري، عندهم نيفيس، رويز، الهجوم اللي بلا ما نهضروا عليه، دوي، كفارا، باركولا، ديمبيلي ال ballon d'or. حرفيا دي فرقه كتحس بها. واتليتيكو ربحونا بسبب فرقه الجودة اللاعبين صراحة. راه فاش كتشوف الدكة اتليتيكو الدكة ديالنا راه كيهرب لك، راه ملي كتشوف انه العمين فليك في الماتش الاتليتيكو مدخل لينا الكلاب كان معوق، سبيتو في اخر فيديو كنعاود نسبو راش بورش، مدخل لينا راش بورش ومدخل لينا واحد الحمق تا هو عجوز صاحبي ما قد تيلعب سميتو ليفاندوفسكي. صافي ليفاندوفسكي داز ال carrière ديالك، كنتي واحد اللاعب واو في واحد الوقيته، دابا صافي شرفتي، خصك تعطي الخبرة لطوريس، اللي طوريس كان من رجال المباراة واللي الرهان ديالي كان عليه الحمد لله ما خابش. في ماتش اتليتيكو صراحة مع الاسف وكما توقعت خوا بين الدفاع، كنت قلت لكم في الفيديو بلي الدفاع خصو يترجل، ناض خوا بينا مع الاسف. اساسا الاخوان اريك غارسيا ما خصكش تلعبو centre back، وفي حاله بغيتي تلعبو centre back راه اريك غارسيا في ال centre back ما كيلعب معاك مزيان الا لعبتي ب 3 4 3. هاد غيبان لك اريك غارسيا كيعطيك في الدفاع، حاجة معروف انه اريك غارسيا واحد النوع المدافعين كيسا يقدر يعطيك في الظاهر مزيان ويعطيك في ال casseur مزيان، ويقدر يعطيك في ال défense ديال 3 défense 3 4 3 بحال بلاند لينتر. بحال دابا مثلا اريك غارسيا مثلا كون مع بيب في النسخة ديال 2023 دا فيها الثلاثية، كان غيبان لكم اريك واعر مثلا بلاصة اكانجي ولا اكي، غيبان لكم باللي اريك الاخر، حيت اريك في الدفاع خصك تكون حاط حداه جوج. ولكن نسلك هادشي ديال الضريبة ديالك كتكون تدكا، كتكون عندك حمار سميتو كوبارسي كيخرج عليك في هاد الماتشات هادو. غياب كوبارسي بالنسبة ليا كي كان كيما كانش كنا غيتمارك علينا وكان خصنا نديرو performance تاريخية. بصراحة بدينا الماتش مزيان، يامال ضغط ال pressing ضغطنا مزيان في 24 دقيقة، يامال الاول طوريس الثاني، ومع الاسف نقطة التحول في المباراة هي اللقطة فين لوبيز ديك l'extérieur ديال يامال ولوبيز من ظهرو العوج موصوش يحشي فيه ديك الكوطاس كاملة في كمارتو، برد اللعب. الاتليتيكو جمعت وراقيها ومن اول طلع ليهم ماركاو علينا. معلم خويا كوندي تحياتي ليك، عاجبني بقى هكاك ساهي. donc الاخوان صراحة عجبوني الدراري، حاولوا يديروا اللي عليهم. غافي كذلك تبارك الله عليه، يلا رجع من الرباط الصليبي وكيدير هذا الشيء راه وحش اللهم بارك. انا كيبان الدراري المشكل الحقيقة الفرقة انه ما عندناش لعابه في المستوى ديال دوري الابطال. فاش كنشوف الفرق بحال دابا البايرن الريال، حرفيا البايرن كلاعبين قادرين يديو الابطال، حنا الاخوان راه لا حول ولا قوة الا بالله. عندك الا واحد الربعه د اللعابه اللي الصاي ديالهم يقدروا تقدر دي بيه دوري الابطال، عندك يامال، بيدري، دي يونغ، صافي حرفيا. صافي دابا تقريبا 3 لوبي شويه، يعني فرقه مع الاسف ماشي ديال الشامبيونز ليغ، وداروا فوق من جهدهم اساسا ضد الاتليتيكو اللي تاهل مستحق. ما سيميوني يعرف يجيري الماتشات بجوج، داز باقل كما كنقولوا الاضرار. اي صراحة ما تشمتش بزاف هذا العام، صراحة ما بقاش فيه حل بزاف، حيتاش كانت باينة صح، كانوا بعض المعاني من الاول ال saison انهم ما غنديروا والو في الابطال، ولكن الحمد لله واحد اللويقه ضمناها لا ليغا في انتظار الكلاسيكو باش نحسموها. راه كان الاخوان اللي موسم صفري، احتراماتي للجمهور المدريدي اللي كيتفرج فينا، راه كثيرين، راه كنضحكوا معاكم. فالاخوان الحمد لله على كل حال، هذا العام ماشي عامنا، ولكن العام الجاي عامنا. فصراحة كنتمنى ان شاء الله البارسا تدعم فليك ما امكن. وانا كنصور هاد الفيديو كاين بعض المصادر كيقولوا بلي فليك غيجدد، الحمد لله غنستمتعوا وغنضمنوا الليغا عاوتاني، ما بقاش فينا الحال حنا بارسا بهذا الاقصاء بالمناسبه، واي واحد بقى فيه الحال عارف مشجع جديد للبارسا. اما انا كواحد ندوز روما، الاتليتيكو 2016، الباير 8، ندوز جحيم الانفيلد، راه ما بقاش فيا الحال بزاف صراحه. فتحياتي ليكم. هو صراحة بالرجل اكثر حاجة كتبقى فيا وبسببها كنفتقد انيغو مارتينيز هو التكلاغ ديال المدافعين ديالنا فاش كيبقاو هما الاخر ك last defender. وهاد القضية مع انيغو ما كنتش كنحس بها داك العام. انيغو كان ذكي، كيكون last defender كيعرف كيفاش يقطع كره. هاد العام لا اراوخو لا كوبارسي لا اريك غارسيا، بثلاثة بيهم خداو حمرات سبحان الله. بقينا حرفيا جارد مارش الله يبعد عليه العين الاخوان، تا هو ما يتخورناش، تا هو يتضرب بشي حمراء في السيناريو المستقبلي. وبذكر الحمرات اللي تشفيت تبلا الاخوان، والريال تقولبات وبنفس السيناريو ديالنا الحمراء تقصاو. صراحة بعيد عن الضحك، الريال استغلت الفرص اللي جاوها. حسيت في الماتش بلي الريال بغاتها الكره، عرفتي فاش كتبغيك الكره ولكن انت حمار، بحال البارسا ضد الانتر بغات الكره ولكن انت حمار وطموح. الريال صراحة التغيير د اربيلوا منطقي فاش دخل كامافينغا، غير هو دخلو بكري بزاف. شفنا بلي انه فاش كومباني دخل ديفيز درك على ابراهيم تزاد خرج، ولكن كامافينغا اساسا اللي كيتفرج في هاد الشرايين الاخرى في بالون بلي كامافينغا حمار. كامافينغا دار كارثة صراحه. يمكنش اساسا درتي faute technique وموراها مشيتي باغي تضيع الوقت، نقولوا خممتي عملت راه كتسمى تضيع الوقت وخرجتي على فرقتك. البايرن فريق مرعب، ماتش صراحة ضد PSG كيتسنانا ممتع، ديك حرفيا الحل البول وتابعنا الحرام بود الارسنال ارتيتا ضد الاتليتيكو سيميوني. ان شاء الله غنشبعوا كره في الشامبيونز ليغ. صراحة هادشي اللي كان، درت فيديو خفيف وطريف كيما المعتاد. ان شاء الله تسناوني في فيديو جداد وافكار جداد. فكان معكم منتصر الكره، تهلاو.